محال تصفى القلوب. لازم علينا نديرو اللي علينا ونعيشو في الهنا. الحاج الأخضر مول العمارة وعليه الهدارة، السيد الأخضر مول العمارة وعليه الهدارة. هيا جوزوا مرحبا بك. الله يسلمك. كيما الضيوف ديالك. مرحبا بكم. وش عليك؟ الحمد لله كنتي بخير. السلام عليكم. شراكي؟ سلامك الحاج. الحمد لله الحمد لله بسلامتك يا سيدي وبصحتك. الله يسلمك. واش راكم انتم؟ على يكثر سلامتك. خيركم. الله يسلمك وليدي. ها يا سيدي هاكي ريحتي وبريتي والحمد لله، وانت قلقتي روحك كل شيء بربي. الفضل يرجع لكم كاعيتيكم. وانت تاني بالاخص يا سي الحاج، واش نقول لكم؟ كثر خيركم. لا لا لا، هذه تاع ربي، احنا درنا الواجب برك، ربي هو اللي سهل هو كل شيء. صح وليدي. هكذا ان شاء الله يفوت رمضان. سي عادل انت خليها علينا، قلت بالذراري برك قريهم والولاد ينجحوا، الجميعة تقوى، در تولي قارية، وحنا العرس ان شاء الله انا والحاجة نوجدوه ورا رمضان ان شاء الله بربي. ان شاء الله العقوبة لوليداتك ثاني ان شاء الله نفرحوا بهم. ان شاء الله نلقى لهم نفس مؤمنة للذراري، اما طفيله مسكينه لقيت لها حيه ما عندي ما نقول لك. لا لا لا، ما تقولش هذا الكلام. يعطيك الصحة. هذا واش نقول لكم. ما نحن نروح عليكم العافية. دقيقة برك سمحوا لي، جبت لكم حاجة خفيفة ان شاء الله تعجبكم. هكذا هذا الحبيبي لطفي وعزيز عليا بزاف. تفضل. علاش تشقي روحك يا عادل؟ علاش تشقي؟ تشقيش روحك يا سيدي، ربي يعيشك. وش هو راه عزيز علينا كل الطفل ريح. هذا ليك خويا عمر. كثر خيرك يا سيدي، كثر خيركم، خلينا لكم ان شاء الله العافية وابقى على خير. صحيتو ايام ما لا بقى على خير. السلامة ان شاء الله. يطلع عليكم الخير. على خير. سلامة. بسلامة بسلامة على سلامة بنتي، بسلامة يا سلامة. ربي يفرحكم. سيدي وش بيك؟ باباك راه ولا زعيم كبير. واش قال لك تاني؟ دا les cadeaux تاعي وضرب عليا النح. واش معناتها هذه؟ وانا واش دخلني؟ روح ليه قول له. واش دخلك؟ مالا دوك تهبطي دوك للدار تجيبيه، sinon دوك نقلب عليك الدنيا هذيك. قال له شكون تغلب؟ قال له نغلب اختي عيشه. روح ليه انت. عيشه؟ عيشه هذه على عيشه، وهذا على عيشوش، وهذا على العياشي. بنت والله نقلبها اليوم. يا ربي جاب لي مصيبة انايا. هذه tournoi تاع بالون. ما تعلق والو عندي هنا، ربي يعيشك. ما تعلق لي ولا يطير، ما تعلق لي والو في باطيمتي، ربي يعيشك. بالعقل الحاج، شكون نتايا؟ انا هو الحاج الخضر مول الباطمه، ما تعلقوا لي والو، خدوني من الحيوط هذا. وانا بعثوني البلدية باش ندير هذا الاعلان تاع كره القدم، مسابقة بالعمارات. انتم تاع البلدية؟ ايه احنا تاع البلدية. ديروا البالو. وهذه الحاج المسابقة بالعمارات، واللي يربح نبعثوه للخارج، يروح لاسبانيا، للطليان، للامريكان، للبرازيل، يلعب مع العمارات نتما. تسمى الباطمه تاعي تلعب مع باطمه واحد اخرين تاع البالون، بعد اللي تربح تروح. الحاج تولي عمارة تاعك معروفة في العالم. مليحة مليحة. او هذه مليحة الحاج. غير هنا واش مطلوب؟ مطلوب منك يا الحاج تدير فريق تاع كره القدم. هيا صح صح صح. هكذا الحاج، وفيها تمويل، فيها معاونة الحاج تاع دراهم. مالا مليحة. هو مليحة مليحة الحاج. روح مالا سال عليهم في البلدية وقول لهم الحاج الخضر راه جايب الفريق تاعو. هيا ساعة الحاج، ساعة فطورك. هيا ساعة فطورك. دكتور. اوه لطفي، واش راك؟ ça va؟ لاباس بدا؟ خيرك مريض؟ خير، لا بعد شر بعد شر. خلعتني. دكتور، très bonne nouvelle. خير خير. البلدية راح ت organiser un très grand tournoi بين العمارات، واللي يربح ال tournoi هذا راح يشارك dans un très grand tournoi international. ما تزيد لي. والله العظيم. alors الشيخ قال لي روح هضر مع الدكتور، لازم تلعب معنا في l'équipe. يا خلينا يا لطفي، دوك انا بقى لي نلعب football معاكم. وعلاش لا لا؟ ودي لعبت زمان كي كنت على ديداني، درك خلاص. اسمع، un peu d'entraînement والله العظيم غير تلعب. طاب جناني طاب جناني. وشنو قادر نعاونكم؟ وشنو؟ انا en tant que médecin ندخلها معاكم، médecin تاع l'équipe. كاش واحد يمرض يطيح في ستاد يتكاسا يصرى له malaise، راني هنا. très très bonne idée. مالك ماشي معنا؟ راني معكم 100%. دكتور، العشية réunion مول الفطور. على ربي ان شاء الله. merci docteur. يا صحابكم. سلامة. انا قلت لك لازم ما نديرو اليوم، لازم نوريكم بلي كاع هو السبع تاع الحومه، parce que راح ندير publicité هنا انا في ال journal، فهمت؟ تخميش انا شفتو هذوك الغراف تاع هكذا نهبلهم. تحمرني وجهي بالك فنان. هي معاك. يلا. شوفوا يا جماعة، راني جمعتكم وراني حاب العمارة تاع الحاج الاخضر هي اللي تدي الكاس هذه تاع العالم. نقول لكم الصح، عمارة واحدة اخرى ما تربحنا، ما يخصنا والو. البالو على بالي فيه كذا وكذا، بصح انا كلمة مليحة. رانا هنا اسبوع خصونا الصدم رجال، نسحق goal but ما تدخل والباقي عليه. كيفاش جول هذا؟ عمر يدير جول ماشي كان grand goal بكري ولا لا لا. نقول لك انا في التاريخ الرياضي تاعي واحد ما marqua عليا but، l'équipe اللي نلعب معاها يا رابحين يا nul. انا راني كنت نتكسر كي لاستيك، انا نطير نطير. تلعب ولا ما تلعبش؟ واحدة من الزوج، جاوبني direct. عندي شرط. راني فاهمه، الا راك تحوس على هذيك الامانة اللي كسرت على جالها الطبسيه، راهي قدام الجماعة، ما تبهدلنيش والله العظيم ما تديها. خلاص خلينا ربي يعيشك. درك شوفوا يا جماعة، انايا مانيش قادر نلعب، راني كبير شوية وتعبان. انا خليوني ندير entraîneur تاعكم وانتم على ربي ان شاء الله. من درك راني طبيب تاع الفريق. نتكل عليك، وجد لنا pommade بزاف وليباري، وحرك لي جماعة راهم فاشلين كتافهم طايحين، خدم لهم ال condition تاعهم ودير لهم مليح les muscles تاعهم باش يعودوا يطرحوا، والباقي علينا. يا شيخ انا كيما راني نشوف يخصوا les joueurs، لازمنا نشرو زوج ولا ثلاثة. الهضور اللي ماشي ملاوح تشري وسعيد هنا. انا كي كنت في الجيران تاعنا نلعب ماتش واحد ديال الزوج، وقت القوايل غير الزوج هذاك مسكين يصادي حتى المخ نتاعي يقلب. انا نلعب بال. ثاني عندي صحابي نجيبهم لكم باطل وسقسيهم تشوف كيف كنت ندير، انا كنت نطير. جيب لي هذوك صحابك ومن بعد هذاك الشيء اللي بيناتنا نقدروا، عاوننا برك وانا نرد لك هذاك الخير. بصح الشيخ كاين حاجة نسيتوها كامل انتم، و sponsor، خدمتوا على sponsor ولا كيف؟ انا اللي نمولكم 389 قربان، 195 مهراس، 3 قناطر سفيسه في numéro 1، فهمتني، وقنطار بطاطا، وخلوني نلعب انا في 10 دقائق التوالى كيما روجي ميلا السطاد نحفظو. اذا عطاك المهارس هذو قادر تجي حتى la finale. ايوا يا شيخ واش تشري واش تخلي، بابور غربان ما يكفيش. les joueurs دوك ولاو غاليين، مليار، 2 ملاير، 3 ملاير. سيدي les joueurs هذو اللي طاروا في السماء ولهبوا هذا المليار والاخر، لا هذا حنا ماناش عباد ولا. انا اللي نقول لكم البيع والشراء هذا تاع les matchs والله غير يحكموكم، والله غير يكسبيسيوكم ال tournoi. هو القلب هو الصح، لا نروحوا نشروا واحد جديد يهردنا ونشروا ماتش ونشروا، نديروا القلب. السعيد راه هنا. راني معاك انا، راني نلعب معاك حتى دقيقة. وقف معايا. لا قلت لك نهار نوقف لك في الدار برا في السطاد وين تبغي، فوق القهوة ونوقف. وقتاش ندربوا؟ وين ندربوا؟ وقتاش ندربوا؟ التدريب غدوه نقول لكم، بصح نقول لكم ستر يا جماعة، كلش يكون مستور، واحد ما يسمع البالو القانون تاعو الاول والقانون الاول والاخر ستر. يلا يا جماعة تكسروا على ربي. يلا يلا. ها باباك طاح في يدي، لو كان زيرو تزييرا يخيق فيه النفس. واش دير له؟ شوفي واش ندير، يخي انا الجول نخلي البالو يجي، هو يروح في جهة وانا نروح في جهة، وروحي قولي له كيما قلتي له على الطباسه. انا ما عندي ما قلت له، رحت حكيت لحنان بالك حكات له. راه تعاودت له indirectement، وانا البالون نخليه يدخل directement. عندك الا قلب les cadeaux تاعي نلعب normal. روح قول له الا راك شاطر، روح قولها له. هيا طيري تشوفي، وراهي وجدي لي les gants تاوعي ولا tenue، وتشوفي داداك واش يدير فيها العشية. يلا. واش دير؟ تكسر طباسه. نكسر الطباسه، وكي يخلصوا الطباسه نكسر لك راسك. طيري. عييت يا والله وما يجيبليش باباك ال cadeau تاعي، نماركي 5 بيوت على روحي. شوفوا يا جماعة، الخطة لازم ما تخرجش من هاد البلاصة، وواحد ما يعرف بلنا ندربوا هنايا. الباطمه الاخرى لازم يكونوا عندنا اخباراتها اوكل، ونقول لكم السر والسر والسر، خاطش اللي تفضح الحالة راحت. السطاد تاعنا ها هو، حنا ندخلوا الله يبارك هنايا، العمارة تاعنا راهي منا، هما راهم منا. واش سفيان هذو اللعابه اللي جبت لي؟ واش نسيم جبناه من الحومه التحتانيه. واش نسيم راك الربحه direct. ربحه نربحها. والضاوي قال لك نضويها نهار الماتش. واش مال؟ شوف انا قلت لك السطاد نقلبو نقلبو نرحيه. ما تقلب والو، ما تقلب والو الضاوي خويا، قلب لي هذا الجول قلب له راسه، واللي يلحق هنا قلبه. خلاص هنا واحد ما يدعقب، الدفاع انت وياه. كاش مشكل؟ هاكو هنا انت والفنان. شوف يعقب البالو ما يعقبش اللاعب، يعقب اللاعب ما يعقبش البالو، ولا حبيتو مليح مليح لازم ما يعقبوش في زوج، كلش يحبس. لازم هذه مزيان، هاي بلاصتك مزيان، من لهنا انت هذه الجهة لازم تتفرفش، هذا الجول يهبل هنايا. انا نقول لك غير كون مهني، انا تما كي dépasser هذاك الخط تاع la ligne jaune تاع البيضة اللي دير الفوق، تما نبدا ندير تاع المراوغات. مراوغات و les passes، راك مع لطفي وسفيان، ان شاء الله كي كتب ربي راهم نسابوا متفاهمين، لطفي وسفيان راهم معاك. انا نقول لك بعدا شغل نديروا disquisition بال ballon، يعني نقول لي نقول لك، قول لي نقول لك، حتى نقولوا لهم، après نديروا ailier. لطفي، ضربه بضربه. انا ailier droit مليح. هاي الضربة تاعنا اللي فيها الرهج، هاي المنطقة الواعره اللي فيها السي عمر. شوف عمر، هذه راهي جهتك هنا، انت كلش، انت اللي تهردنا، انت اللي تسقم، انت اللي تخسرنا، انت اللي تربحنا. دير في روحك يا عمر خويا كي شغل عندك بونكا راك تعس على ميزانيه، تروح لك الميزانية يكولي ستاد، هذه هي. شبيك الحاجه؟ انا نقول لك راني نتكسل ثم، انا نطير البلاصة هذيك نسكرها واحد ما يقعد. non، هنا لازمك تكون خلاص، نقول لك حاجه، تتلاح في البالو تحكمه وتزيد تحكم الراس تاع ال joueur في زوج، يحكمهم في ضربه، ما يعقب لا هو ولا البالو. خير الله يعيشك، والتواتر تاكل عليك في ال10 الاخرين خويا. انا اصطاد نحرثو نحرثو. والله. والله غير نحرثو، نحاسبك به. شوف، لازم العمارة الجاية اللي رايحين نلعبوا معاها نقول لكم يخرج هنا 6-0، ما كانش بيت ما يماركوهم. وعلى عمي الخضر، حسبت غير les buts نتاعي والجماعة ما يماركيوش. مزيان تماركي 6 كل، معليش يا سيدي، هو يماركي 6 وانتم ما ماركوش تحبوا. وانا نقول لكم يا جماعه، الصدموا، اهجموا وما تخافوش، la boîte à pharmacie معايا ودواء معايا. دكتور راه هنا راه مسرح الحية مليح، جماعة راهي صافية كلش، درك علينا وعلى الخطة تاعنا. درك بقات لي حاجه، العمارة با لازم واحد يعسها. عمر، انت يا لازم تروح تجيب لي اخبار تاع ال bâtiment الاخرى، كيفاش راهم يخطوا، كيفاش راهم يخدموا، دبر راسك. انا نجيب لك الخطة تاعهم، بصح الحاجة انا مانيش جاسوسه. دبر راسك تروح انت ولا هذه حاجة فيها ما فيهاش جوساسه، فيها سر. الخطة تاعي لازم يكونوا، شوف، ثلاثة هنا، ثلاثة هنا، ثلاثة هنا، وثلاثة لداخل. شيخ، واحد زياده. شكون زايد؟ راني نحسب في كل واحد، راني نقول ثلاثة ثلاثة ثلاثة. l'arbitre ما تحسبوش تاي، l'arbitre راه هنا، l'arbitre يتابع لهادو وتابع لنا، تسمى الهجمة. première mi-temps، deuxième mi-temps نبدلو نولوا ربعة زوج ثلاثة ربعة. يعني كي نقول لك ربعة يعني هذا الربعة يطيروا من يجوا لنا. هم الخطط نخلطوها لهم حنايا. ومن بعد نلعبوا directement 9 هنا، داخلين 9 خارجين 9، نخربطوا لهم الراس تاعهم لازم. شوف، خدموا القلب، عينيكم مغمضين، القلب يخدم. اذا عاد هذا القلب ناوي باللي ça y est تربح المقابلة وما انتبهتلوش، القلب هو الصح، حاجة اخرى تروح، القلب يمشي الراس ويمشي كلش. هيا بداو درك les entraînements بليدين، ها كلش بيديكم. oui، ديروا البالو، هاي شوية نشاط، ايوا حرارة، شوية حراره، allez. لا لا، بليدين، مازال الكرعين، مازال الكرعين حتى الغدوه، كلش غير بيديكم بيديكم، لازم تخدموا يديكم يديكم ومن بعد كرعيكم، يديكم من بعد كرعيكم. حط بالو، هيا كرعيكم مزيان، ورينا كرعيك مليح، يديك رجليك كيفاش ديري. voilà، هيا مالات دركا الشعار تاعنا، allez، عمارة عمارة ربحة مش خسارة، عمارة عمارة ربحة مش خسارة. الحاج الأخضر مول العمارة عليه الهدارة. عمارة الحاج الأخضر، اتي واي واي وعمارة الحاج الأخضر. أما بداو، أما بداو. عندنا في تشكيلة عمارة الحاج الأخضر في حراسة المرمى عمر. عمر أخلص، عمر تاعنا. في الدفاع زعيم الفنان أمين. الفنان. في خط الهجوم بين اليمين واليسار سفيان ولطفي ولاد الحاج الأخضر. وقلب الهجوم اللاعب المزيان المعروف بالقذافات القوية. هذا التكليم عليها. المدرب الحاج الأخضر. الحكم الدولي زيغم يعطي إشارة الانطلاق. جمهور غفير في المدرجات. رقم 9 يمد الكرة مباشرة إلى رقم 8، وش يعمل بالكرة؟ رقم 6 يمدها رقم 2، حذاري، أبا با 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 با، والهدف الأول، الهدف الأول عمارة. ماشي لينا أو لما ليهم، الله يسود لهم. فريق عمارة الأول في الدقيقة 45 الثانية. رقم 3 يمد كرته رقم 6، 6 لمن؟ سفيان، سفيان يعمل كرة، سفيان لطفي، لطفي لمن؟ يعاود يرجعها رقم تتقسم رقم 2 ويبعثها مباشرة رقم 9، هذاري خطيرة والهدف. علاه علاه يا عمر تاعكم يروح يعني هذه. هذه مش مقابلة كرة القدم، لا تكتيك ولا خطة تدريبية اللي في الحاج الأخضر. الهجوم مزيان، مزيان يجري يا مزيان، وين رايح؟ ارجع منا مزيان، خطيرة ويمد الكرة للحارس المرمى. با با با. لو كان خليتيني رحت تشوفي. وين تروحي، وين تروحي انتيا؟ ترحيهم للسطاد؟ سكتونا. انا كون خلاوني نروح ما عرفتش ندير، انا نستفهم بالواحد. شوفي لما شتيش تهدر لهم 10 تاع ال points في دقيقة. نرفزة كبيرة عند اللاعبين، والحاج الأخضر يدخل. اذا نواصل تماس لفريق الحاج. والله ماني دايرت لك الفطور يا عمر. هيا العين هذه كل حسب تكون رشيتهم بالملح قبل ما يخرجوا. يا رشيهم بزلابيه. اسكتي انا قايعين في السبعة تاعك شوفوا شايفين. خلاص استناو. اذا المقابلة تواصل الان. رقم 6 من فريق عمارة با يجري بالكرة، يمد رقم 2، رقم 2 يقص لطفي، دفاع قوي، عمر يجري. يا سلام، الهدف الثالث. ساكتين ديوان ثلاثة لمن ليهم نسود لهم غير الساعة شنو نقول لهم؟ طلامس ان شاء الله، طلامس ما يدخلوش هذا الخطرة. يسكتوا خلينا نسمعوا. وهنا يصفر الحكم نهاية الشوط الأول بانهزام الفريق عمارة. ثلاثة أما شرطانية حنونة يا درا شحال كرهتي انتي فريدة، كرهتي انتي وتشوفي كيف يلعب. هذا كاع عمر ديالك هو اللي بدا. ماشي عمر، راني تاكله العرس جديد اللي جا. السبعة تاعك مقبله وانت يا السبعة تاعي، السبعة تاعي ها ما دار والو. خمسة في عينك قاعدة تعسيلي غير في السبعة ديالي. الفنان كاع ما سمعناش بها يا سيداتي انساتي سادتي. نشرع في الشوط الثاني الان. الكره عند رقم 9 يجري مباشرة، كره 9. يا سلام، واش يدير بالكرة؟ وحده يجري. الدفاع وين الدفاع؟ الحاج الاخضر ما كان حتى واحد. حذري، الهدف الرابع. واخدونا عين وصابتنا في البطيمه. واخدونا ما درت فيا عمر، ما درت فيا اليوم ولا خطه تدريبية للحاج الاخضر. مش نعرف الكره. شوفوا الان دخول الحاج الاخضر. الحاج الاخضر يجري والحكم يطردوه من الملعب. الحاج الاخضر يجري، باشر يجري، مش عارف وش فيدو، يجري وراء اللاعبين. شوف الحاج الاخضر هنا يجري والحكم يقول له اخرج برا، اخرج برا. يجري تواتي بالكرة، الكره وحده ويجري كواتي، يجري تواتي، يجري. اب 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 اب. المدافع يقصه مباشرة وهو يزرع. حي عليه وحي على تواتي. تواتي بعدا يعرف يلعب تواتي. هو بابا كاع. ومازال سقط على الارض. جمهور غفير يحتج على الفريق الحاج الاخضر. تواتي لعب قافز جديد وراهو كما يقول لك فريشك، يدخل مباشرة يجري ويسقط، المدافع ينحل الكرة ويجري، يجي رقم 6 يحكم لطفي يتعدى لطفي ويزيد يتعدى سفيان والمدافع. شوف هذاك المهاجم رقم 9 اصعب المهاجمين، يجري وحده امام حارس المرمى عمر لمن اب اب اب. الهدف الخامس. وتاكلين على عمر، هذه حاله هذه. اسمع حتى راجلي طاحه، راه هو وعمر يلعب واحد. لطفي يجري بالكرة من سفيان، وسفيان يجري تواتي مزيان يجري وحده بالكرة مزيان. ضربة جزاء للحاج الاخضر. التواتي راح ينفذ ضربة الجزاء. يا تواتي عنده رولو في كراعة. تواتي يعرف ينفذ كل عطاها لعمر. عمر جول كي دانية ما كيف ما فيها درب. معليش يلعب كل شيء، معليش فيها. هيا لطفي، هيا. صحتي c'est dommage ما كنتش تما نفرقهم بالواحد. انا ستة c'est dommage الله غالب. لطفي يقذف والهدف. عبارة الحاج علاه رانا خاسرين، سجلوا 5 احنا 1 خير من والو. المهم ما خرجناش كافو 5 10 مصايمين وبليزه مصايمين. وهذا البينالتي ماشي يقولوا يعطوك فيه 5 كي ما يهمش واحد معليش. خيرا خلاص الماتش، فهمتي؟ خلاص الماتش خلاص. هذوك نعطيهم شوية زلابيه يزيدونا في الوقت. لا انا نقول لك حاجة، نحفظ عند الدروج نستناه اليوم، واش طالع على الدار اليوم. bon ندبيلو. اسمعي انت كي تدبري عليها تندبلو على ما تروحيش ندبيلو عمر ديالك. عمر بزاف عليك عمر. علي شوفي 5، شوفي واش يدير لك فيهم بابا. هادو اليوم 5 يخرجوا من عيني. l'arbitre يسود حلايسو. انت تهضري على عمر، وخري عليا، وخري انتيا تهضري على عمر. سيتي 7 تاعك اللي رانا تاكلين عليه. او قلتي لا يعرف يلعب ويعرف. ندبر عليك لو كان رحتي انت للسطاد ديالك تعرفي تلعبي، العبي بزلابيه ديالك. طز عليا طز. انت حتى الوقت هنايا كل واحد طز زلابيه تاعي ماشي خلي. تبهدينا على غير الكره سيدي عزيز ما كانوا 5. داير عليا 7 انا، داير عليا 7 انا. بصح اليوم نبرد قلبي اليوم. انا هذوك خاوتي العزاز يشتروا غير لي انايا سفيان ولطفي، يدخلوا يضربوا يخرجوا يضربوا، بصح تشوفي واش حيصرى فيهم اليوم. انا ما نجمش نصبر في الدار، الا نهود ونقابله. التواتي لعبها لنا سبع في الباطمه، يضل يظهر علينا وفي السطاد ولا كيطبع، انا لا نوري له، ما عرفتش ندير انا. اسمعوا، بالك وتسكتوا كي تشوفوهم. ها نسكتوا؟ كيفاش هذا نسكتوا؟ انتيا بالك تسكتي له. قولوا عندهم هذا والو. قول عجبك الحياة تاعي. ما تزيدوليش نتوما ثاني، قلبي راه راح يخرج من روحه. تبهدلنا اليوم، خطه ما نجحت والو. غضني غير مساكن هذوك اللي 90 دقيقة هما يشجعوا فينا ويسيبورتيو، ما نحشموش. تبهديله. واحد يهضر لي على البالون من اليوم نعرف واش ندير. خلاص البالون ما بقاش، البالون خلاص. قلت لكم قبيل خصنا قلب، لازم يولي عندنا قلب باش نلعبوا البالون. ما عندناش القلب، خلاص القلب ما كانش. ما تجمعش يا خالد. وديما ديما les problèmes، كل يوم تسمع الكلام ما بين الجيران. النية غابت من زمان، تبدل حال الإنسان في من يدي الأمان. الحاج الأخضر دايما يهضر مع ولاده، ديما يدبر باه يعيشوا في الأمان.